في الوقت الذي تنبأ له الأطباء أن يعيش عامين فقط. غلب التوقعات وعاش أكثر من نصف قرن، ولكنه قاعد الكرسي المتحرك. أثار جدلا بنظرياته وتنبؤاته لنهاية العالم، ويؤمن بوجود مخلوقات فضائية. كان ضد الحرب على العراق وداعما للقضية الفلسطينية. ستيفن هوكينج، خليفة أينشتاين. ولادة عالم. إبان الحرب العالمية الثانية، وبينما كان وضع إنجلترا ليس مستقرا بسبب ضربات ألمانيا النازية عليها، ولد ستيفن هوكينج في 8 من يناير عام 1942 في مدينة أكسفورد، لأب يدعى فرانك وأم اسكتلندية تدعى إيزابيل. والده كان يعمل كطبيب في الأمراض الاستوائية. كان الزوجان في وضع مالي سيء حين رزقا بطفلهما الأول. أنجبا لاحقا طفلين وتبنيا آخر. عرف عن عائلة هوكينج أنهم غريبو الأطوار، فكان يعم الصمت أثناء تناولهم الطعام. وعرف عنهم أيضا أن كل فرد من العائلة متمسكا في كتابه وغارقا به، وستيفن واحد منهم. فأبدى من صغره شغفه بعلم النجوم والكواكب. وتقول والدته أنه أثناء استلقائهم في حديقة المنزل كان ستيفن ينظر إلى النجوم بطريقة غريبة، وتوقعت أن النجوم ستشده يوما ما. اسعى وراء شغفك. في المرحلة الأولى من حياة ستيفن الدراسية لم يكن ذاك الطالب المتفوق في دراسته، بل كان وضعه متدنيا بعض الشيء. ورغم ذلك فكان زملاؤه يسمونه بأينشتاين، فطالما كان يفكك الساعات والأدوات الكهربائية لإرضاء فضوله بكيفية عملها وعلى ماذا تحتوي بداخلها. لينضم ستيفن إلى جامعة أكسفورد في 17 من عمره، فكان يفضل أن يدرس الرياضيات، ولكن لم يكن هذا الاختصاص موجودا في الجامعة، فلجأ إلى الخيار الأقرب واختار الفيزياء. وكان هوكينج غير آبهم بدراسته، فلم يقضي سوى ساعة واحدة في اليوم لمراجعة دروسه، ومع ذلك كانت كافية بالنسبة له. ليتخرج هوكينج من أكسفورد عام 1962 بدرجة شرف، وانضم سريعا لجامعة كامبريدج وبدأ بالتحضير لدراسة الدكتوراه في عالم الكونيات. أما في عام 1968 بدأ حلمه يتحقق، وبات عضوا في معهد علم الفلك. بعد سنوات قليلة، وتحديدا عام 1973، نشر ستيفن أول كتبه تحت عنوان البنية الواسعة النطاق للزم مكان. إرادة تصنع المعجزات. من تلك الدراسات وتأليف الكتب يظن من لا يعرف ستيفن هوكينج أنه رجل سليم البنية وسليم النطق، ولكن الواقع كان غير ذلك. ففي عمر 21 وبينما كان يرتاد الجامعة لاحظ ستيفن تعثره باستمرار، مما يؤدي إلى سقوطه أرضا وإفقاده وعيه، بالإضافة لتلكؤه في الكلام. فكان لابد لوالده من أخذه إلى طبيب لتحل الفاجعة على ستيفن وعائلته، واكتشاف إصابته بمرض التصلب الجانبي الضموري، وهو تحطيم الخلايا العصبية مما يؤدي إلى شلل العضلات. وعادة هذا المرض يصيب الرجل بعمر 50 إلى 70 عاما، أما حالة هوكينج كانت نادرة تقريبا، وهي إصابته بعمر 21. ليجري حالا عدة فحوصات، وليقول الأطباء كلمتهم الأخيرة: عامان فقط وسيفارقكم ستيفن. لكن هوكينج كان أقوى من المرض وتقبله بكل رضا، وعلى حد قوله لم يعتبر سابقا أن في الحياة شيئا مهما يجب فعله. أما بعد المرض فأدرك أن هناك أشياء كثيرة يجب فعلها قبل الرحيل. في بداية المرض كان ستيفن قادرا على الحركة والكلام، وتدريجيا بدأ يفقد قدرته بالحركة والتحدث، وخاصة بعد التهاب الرئة الذي أصابه، ما أفقده القدرة على الكلام نهائيا. ليستعين بكرسي متحرك وجهاز يستشعر أفكاره من خلال النظر يلازمانه بقية حياته. نبوءات واكتشافات تحرك العالم. ألف ستيفن هوكينج العديد من الكتب والأوراق البحثية، مما أحدث ثورة في عالم الفيزياء، فكانت مؤلفاته الأولى من نوعها من حيث طريقة الطرح المبسطة للفيزياء. ومع كل تلك الإنجازات وحتى أيامه الأخيرة
كان لاكتشافه حول نظرية ما سمي لاحقا بإشعاع هوكينج، وكانت تتطرق إلى الثقوب السوداء التي ستبتلع كل شيء، وأكد على أنها ستتقلص وتختفي حتى لو بعد تريليونات السنين، بالإضافة إلى اعتقاده بوجود كائنات فضائية. وحض هوكينج على ضرورة اكتشاف كواكب جديدة، لأن العيش على كوكب الأرض لن يدوم أكثر من 1000 سنة أخرى على هذا الكوكب الهش، ومن المحتمل أن يقضى عليه بعد 100 عام فقط بسبب ما يحدث من تغير المناخ وزيادة عدد السكان مقارنة بالموارد، بالإضافة إلى الأوبئة التي ستجرنا إلى الانقراض. وإن أردنا الحفاظ على النوع البشري فلا بد لاكتشاف كويكبات جديدة للعيش بها. كما تخوف ستيفن من الذكاء الاصطناعي ونبه على ضرورة السيطرة عليه بدلاً من تطويرها أكثر، فسيأتي يوم وتصبح أكثر ذكاء من البشر، وستصعب السيطرة عليها، مما قد يدفعها للقضاء على الجنس البشري من خلال تصنيع أسلحة غير معروفة كيفية استخدامها، أو من خلال أوبئة جديدة. بالإضافة لتنبؤات ستيفن، فإنه أكد أن الإنسان سيقوم بتغيير حمضه النووي لكي يقوى جسم الإنسان على تحمل الرحلات الفضائية والعيش في كواكب أخرى. فقد أعلن هو والملياردير الروسي يوري ميلنر عن مبادرة بقيمة 100 مليون دولار لاكتشاف نجم ألفا، وهو أقرب نجم لكوكبنا، وذلك من خلال إطلاقهما أقمارا صناعية صغيرة باتجاهه. وستصل الأقمار بعد 20 عاما وترسل المعلومات عن ألفا إلى الأرض. كان لستيفن هوكينج حياته الشخصية كأي إنسان طبيعي، فقد تزوج من جين وايلد وهي طالبة في اللغات، وذلك قبل اكتشافه مرضه بفترة وجيزة، وأنجب منها بنتا وولدين، لوسي وروبرت وتيموثي. لكن زواج ستيفن وجين لم يدم طويلا، فقد تطلق عام 1990 وتزوج في عام 1995 من إحدى ممرضاته وتدعى إيلين مايسون، مما دفعه للابتعاد عن أولاده وفتور علاقتهم. وقد قيل أن إيلين هي من تحرض ستيفن على أولاده. أما في عام 2003 فقد اتهمت عدة ممرضات إيلين بالاعتداء الجسدي على ستيفن، ورفعن دعوة ضدها، مما اضطر هوكينج لإنكار هذه الادعاءات. وانفصل ستيفن عن زوجته إيلين عام 2006 ليعود للتقارب لأولاده بعد الانفصال، حتى أنه ألف عدة قصص للأطفال مع ابنته لوسي. بالرغم من إنجازاته الكثيرة في عالم الفيزياء والمؤلفات والأوراق البحثية التي قام بها، لم ينل ستيفن هوكينج جائزة نوبل لشيء من إنجازاته، فقد نال جوائز أخرى لكن ليس نوبل. فعالم الفيزياء لم يكن عالما فحسب، بل كان مناصرا للشعوب المظلومة، فقد رفض الحرب على العراق، كما دعم القضية الفلسطينية، وأبدى حزنه لعدم مناصرة الدول للشعب السوري. كل ذلك كان ستيفن هوكينج له آراؤه الفلسفية الخاصة به، فلم يؤمن بوجود الله، وقال أن الكون أنشئ من تلقاء نفسه بعد الانفجار العظيم. توفي هوكينج في 14 من مارس عام 2018 عن عمر ناهز 76 عاما، وتم دفنه في لندن. فما رأيك بستيفن هوكينج، وكيف تراه؟ العالم العبقري أم العالم الملحد؟